السلام عليكم. في هذا الفيديو بنتكلم بشكل سريع وملخص عن البرونكيال بريثنج، وهذا بيكون فيه الاكسبيريشن أطول من الانسبيريشن، وما فيش gap. there is no gap between inspiration and expiration. normally بنسمعه على التراكيا واللارج ايروي. abnormally لو سمعناه على اللنج، فلو سمعنا على اللنج فاحتمال يكون السبب واحد من الثري اس: consolidation, cavity, collapse، وممكن نسمعه في الأبر بوردر اوف بلورال افيوجن، بس هذا رير والصوت بيكون كذا.